تخيل تكتشف إن أكبر غلطة عملتها في شغلك مش إنك قصرت ولا إنك ما كنتش شاطر كفاية، لكن إنك كنت فاكر إن كل الناس بتتعامل بنفس الطريقة اللي إنت بتتعامل بيها. إنت لما بتسأل حد عن حاجة إنت بتسأل علشان تساعده، فما كنتش متخيل إن في حد ممكن يسألك علشان ياخد منك معلومة يستخدمها ضدك بعدين، وإنك لما تقول لحد أنا معاك إنت بتبقى معاه فعلا. فما كنتش متخيل إن نفس الشخص اللي قالها لك ممكن وقت المشكلة يبصلك ويقول أنا ما قلتش كده، لحد ما تتلسع مرة واتنين وتبدأ تسأل نفسك سؤال أخطر من كل اللي حصل: هو علشان أعيش وسط الناس دي لازم أبقى زيهم؟ لازم أتعلم ألف وأدور؟ ولازم أجمع كلام وأوقع غيري قبل ما يوقعني؟ والله أفضل أتعامل بأصلي وكل شوية آخد على دماغي؟ بس الحقيقة إن في اختيار تالت وأظنه أصعب من الاتنين، إنك تفضل نضيف بس ما تبقاش ساذج، لأن الطيبة مش مشكلتك، المشكلة إنك أحياناً بتدي ناس أكتر بكتير من اللي مواقفهم تستحقه. وفي الفيديو دوت أنا مش جاي أقولك إزاي تبقى أخبث منهم، هقولك إزاي تفضل زي ما أنت بس تبقى أصعب واحد يتلعب بيه. وهنا لازم نفهم حاجة مهمة: الشغل مش مجرد شغل. احنا غالبا بنبقى داخلين اي مكان وفاكرين ان المعادلة بسيطة: اشتغل كويس هتنجح، حقق ارقامك هتتقدر، ساعد الناس وقت ما تحتاجهم هتلاقيهم بيساعدوك. بس يا ريت الدنيا كانت بالبساطة دي، لان اي مكان فيه بشر فهو فيه اكتر من مجرد شغل، فيه طموح وفيه منافسة وفيه خوف على المكان وفيه مصالح. وعلشان كده ممكن اتنين يكونوا شاطرين جدا في شغلهم، لكن اللي يحصل لهم جوه نفس المؤسسة يبقى مختلف تماما، لأن الأداء مهم بس مش هو العامل الوحيد. في علم الإدارة والسلوك التنظيمي في مفهوم اسمه السياسات التنظيمية، والاسم ممكن يخليك تتخيل إن احنا بنتكلم عن مؤامرات بتحصل جوه الشركة، لكن الموضوع أبسط من كده. السياسات التنظيمية معناها إن جوه الشركة في ناس ليها أهداف ومصالح مختلفة، وفي علاقات ونفوذ وتأثير، وفي محاولات من الناس إنها تأثر على القرارات أو على الصورة اللي الآخرين شايفينها بيها. وده ممكن يحصل بشكل طبيعي ومقبول، وممكن تتحول لسلوك مؤذي لما المصلحة الشخصية تتحول وتبقى أهم من الشغل. وعلشان كده مش كل حاجة هتحصل حواليك هتقدر تفسرها من خلال مين اشتغل أحسن. أحيانا لازم تسأل كمان مين عنده تأثير، ومين بيعرف يوصل شغله، ومين بيعرف يقدم نفسه كويس. وده مش معناه ان كل شركة مؤامرة، ولا ان كل زميل بيضحك لك عايز يوقعك. ولو خرجت من الفيديو شاكك في كل اللي حواليك يبقى انت كده فاهم عكس اللي انا عايز اقوله. الفكرة ابسط من كده، زي ما بتتعلم تفهم شغلك لازم تتعلم تفهم الناس اللي بتشتغل معاهم. ومن هنا تبدأ أول قاعدة: احترم الجميع لكن لا تثق في الجميع، لأن في فرق كبير جدا بين الاحترام والثقة. الاحترام لازم تديه لأي إنسان من أول يوم لأنه بيعبر عن أخلاقك أنت، لكن الثقة دي مش حق مكتسب لمجرد إن إنسان بيتعامل معاك كويس. الثقة بتتبني مع الوقت وبالمواقف، وأكبر غلطة ممكن تعملها إنك تقيس الشخص اللي قدامك على نفسك. تقول مثلا أنا عمري ما هعمل فيه كده، يبقى أكيد هو كمان مش هيعملها فيا. بس لأ، أنت مسؤول عن أخلاقك لكن مش مسؤول عن افتراض أخلاق غيرك. وبرضه ده مش معناه إنك تشك في الناس، معناه بس إنك ما تديش لحد ثقة أكبر من اللي مواقفه أثبتتها. عامل الناس كويس من البداية لكن خلي الثقة بالتقسيط، لأن الاحترام أخلاقك أنت، أما الثقة فدي حاجة الطرف التاني لازم هو اللي يكسبها. ومن هنا نوصل لحاجة ناس كتير بتفهمها غلط: الصراحة مش معناها انك تقول كل حاجة، الصراحة معناها ان اللي تقوله يبقى حقيقي، ومش ان كل حاجة تعرفها يبقى لازم تقولها. في الشغل هتتقابل مع اسئلة شكلها عادي جدا زي ايه رأيك في فلان، او هو ايه اللي حصل في الاجتماع. وساعات السؤال نفسه ما يكونش هو المشكلة، المشكلة انك تندمج في الكلام وتقول اكتر من اللي كان لازم يتقال، وبعدين تكتشف
تكتشف إن جملة قلتها في دقيقتين فضفضة بقت بتلف على الناس في اسمك. علشان كده افتكر، الكلمة اللي لسه ما قلتهاش انت المتحكم فيها، بس أول ما خرجت منك انت ما تعرفش هتوصل لمين ولا هتتحكي ازاي. وعلشان كده مش كل سؤال محتاج إجابة كاملة. أحيانا ما أعرفش أو مش عندي معلومة كاملة، أو ببساطة ما تدخلش في الكلام أصلا. وده مش خوف ولا ضعف، ده وعي. بس هنا ممكن تسأل سؤال مهم: ليه في ناس أصلا بتتعامل بالطريقة دي؟ ليه واحد ممكن يكون قاعد بيجمع معلومات عن الناس، أو يغير كلامه حسب الشخص اللي قاعد قدامه، أو يتعامل مع العلاقات كأنها وسيلة عشان يوصل للي هو عايزه؟ وهنا علم النفس درس مجموعة من السمات الشخصية أطلق عليها الباحثون الثالوث المظلم. وهو الاسم تقيل شوية، لكن فكرته أبسط مما تتخيل. هو عبارة عن 3 سمات شخصية مختلفة، لكن بينها بعض الصفات المشتركة: النرجسية والميكافيلية والسيكوباتية. وخلينا نفهمهم ببساطة. النرجسية معناها مش انه مجرد شخص واثق من نفسه او انه هو بيحب يظهر بشكل كويس. احنا بنتكلم عن سمة ممكن يظهر فيها احساس مبالغ فيه بالاهمية، واحتياج قوي للتقدير، وشعور ان الشخص ده يستحق معاملة او مكانة خاصة. وده ممكن يخلي صورته قدام الناس مهمة جدا بالنسبة له. أما الميكافيلية، ودي الأقرب لموضوعنا، هنا الشخص بيبص للعلاقات بطريقة أكتر حسابا واستراتيجية. بيسأل نفسه: مين يقدر يفيدني، وأقول إيه، والمين، وإمتى. وبيكون أكتر استعداد للتلاعب أو استغلال الناس التانية لو ده هيوصله لمصلحته. يعني الناس بالنسبة له ممكن تتحول من علاقات لأدوات. أما السيكوباتية فهي بترتبط أكتر بالقسوة العاطفية وانخفاض التعاطف أو الندم، ومعاها أحيانا اندفاع أكبر. لكن خد بالك من حاجة مهمة، إحنا هنا بنتكلم عن سمات شخصية بيقيسها الباحثون بدرجات، مش بنشخص حد. يعني مش معنى إن زميلك بيحب التقدير يبقى كده هو شخص نرجسي، ولا إن حد لف عليك مرة إن هو كده ميكافيلي، ومش معنى إن مديرك قاسي يبقى سيكوباتي. الإنسان أعقد من إنك تحطه في خانة من موقف أو 2، وده أصلا مش اللي يهمنا. لأنك في الشغل مش محتاج تعرف أصلا الشخص اللي قدامك عنده إيه، أنت محتاج تعرف هو بيعمل معاك إيه. هل كلامه بيتغير؟ هل بيستخدم المعلومات ضد الناس؟ هل بياخد الفضل على شغل غيره؟ وهل في نمط بيتكرر؟ لأن السلوك اللي بيتكرر أهم بالنسبة لك من الاسم اللي أنت ممكن تحطه على صاحبه. وعلشان كده معرفتك بالسمات دي مش علشان تشخص الناس حواليك، معرفتك بيها علشان تفهم إن مش كل الناس بتدخل العلاقات بنفس الطريقة اللي انت بتدخل بيها. وساعتها مش محتاج تتعلم تلعب لعبتهم، محتاج تتعلم ما تكونش سهل في لعبتهم. بس هنا في فخ لازم تاخد بالك منه، لأن بعد ما تفهم النوع دوت من السلوك ممكن تعمل غلطة في الاتجاه العكسي، إنك تبدأ تشوف لعبة في كل حاجة. فلان سألني السؤال ده ليه؟ يبقى أكيد عايز حاجة. المدير ما ردش عليا ليه؟ أكيد في حاجة بتحصل. وهنا أنت ما بقيتش واعي، أنت بقيت شاكك، والفرق بينهم كبير. الوعي بيخليك تفهم السلوك اللي بيتكرر، أما الشك بيخليك تفسر حاجات أنت أصلا ما عندكش ليها دليل. وعلشان كده خليك حذر، بس خلي حذرك مبني على وقائع. شخص غير كلامه معاك أكتر من مرة، فخد بالك. معلومة خاصة قلتها وخرجت، ما تديهوش نفس المساحة تاني. لكن ما تعرفش حد ليه ما ردش عليك، أو ليه مديرك متغير معاك النهاردة، ما تكملش القصة من دماغك. لأن الشخص اللي بتحاول تحمي نفسك منه ممكن ما يكونش أذاك في اللحظة دي، وانت تفضل تأذي نفسك بمجرد احتمال انه ممكن يكون بيعمل كده. لان في فرق كبير بين انك تتعلم من اللي حصل وانك تعيش خايف من اللي ممكن يحصل. طيب كل الكلام دوت انت بتحاول تحمي نفسك من حاجة قبل ما تحصل، لكن الاختبار الحقيقي بيبدأ لما الأذى يحصل فعلا. حد نسب شغلك لنفسه أو حاول يحملك غلطة مش غلطتك. هنا طبيعي جدا ان أول حاجة تيجي في دماغك ما هو لو بيلعب كده أنا كمان أعرف ألعب. لكن في فرق كبير بين انك تدافع عن نفسك وانك تنتقم لنفسك. الدفاع عن نفسك ممكن يحتاج انك تواجه وتوضح الحقيقة وتثبت حقك وتصعد كمان لو الموضوع يستحق.
محدش قالك تسكت عن حقك، لكن الانتقام بيبدأ لما هدفك ما يبقاش انك ترجع حقك، هدفك ان الشخص التاني يتأذي. وعلشان كده قبل ما تدخل اي مواجهة اسأل نفسك، هل ده بيأثر على شغلي او على سمعتي المهنية او ممكن يضيع حقي؟ لو لا يبقى الموضوع اصلا ما يستاهلش طاقتك، ولو اوعى تسكت باسم الطيبة. واجه، بس واجه بالوقائع مش بالتفسيرات. ما تدخلش علشان تثبت ان الشخص اللي قدامك سيء، ادخل علشان تثبت ايه اللي حصل، وخد حقك من غير ما تستخدم نفس الاساليب اللي انت اصلا بتشتكي منها، لان حماية نفسك مش محتاجة منك انك تتحول لنفس النسخة من الشخص اللي اذاك. خليك واقف عند حقك، لان اللحظة اللي هدفك فيها بيتحول من استرداد حقك الى انك تأذي اللي اذاك، فهنا اللعبة نفسها بدأت تغيرك. بس كل اللي فات بيبقى أصعب لما الشخص اللي عندك مشكلة معاه يكون مديرك، لأنك هنا مش بس بتتعامل مع شخص صعب، انت بتتعامل مع شخص عنده سلطة عليك. وعلشان كده لازم نفرق الأول ما بين حاجتين، المدير الصعب والمدير المؤذي، لأن مش كل مدير بيضغط عليك يبقى مدير مؤذي، ومش كل مدير بيرفض طلبك أو بيحاسبك على غلطة أو بيطلب منك نتيجة أعلى يبقى مستهدفك. ممكن يكون شخص حازم، وممكن اسلوبه ما يكونش مريح ليك، وممكن ببساطة تكونوا مختلفين. المشكلة تبدأ لما الموضوع يتحول من إدارة شغلك إلى سلوك بيتكرر ضدك، زي مثلا إن المطلوب منك يتغير وبعدها تتحاسب على المطلوب القديم، أو إن اتفاق يحصل بينكم وبعد كده يتم إنكاره، إن الغلط يكون ليه صاحب لما يكون غلطك، لكن النجاح ملوش صاحب لما يكون نجاحك، أو إن تقييمك ما يكونش مبني على شغلك بس، لكن على قد إيه أنت موافق وساكت ومريح. وهنا لازم ناخد بالنا من حاجة مهمة، المدير مش محتاج يكون شرير علشان يعمل كده، أحيانا المدير بيكون بس خايف على صورته أو على مكانه، فبدل ما يعترف إنه هو غلط بيدور على حد يشيل الغلطة، وأحيانا يبقى محتاج طول الوقت إنه هو يحس إنه مسيطر، فيعتبر أي اختلاف معاه أنت كده بتتحدى سلطته. أحيانا يقرب للناس اللي طول الوقت بتوافقه، مش بالضرورة لأن هم الأفضل، لكن لأن وجودهم حواليه مريح. وده ياخدنا لحاجة كنا بنتكلم عليها من شوية، وهي التملق. والتملق هنا مش معناه إنك تحترم مديرك ولا إنك تشكره لما يعمل حاجة كويسة، لأن ده طبيعي. إحنا بنتكلم عن شخص بيحاول يكسب رضا صاحب السلطة عن طريق مدح زيادة أو موافقة مستمرة أو إظهار نفسه بالشكل اللي هو عارف ان الطرف التاني عايز يشوفه، مش لان ده رأيه الحقيقي بالضرورة، لكن لان رضا الشخص ده ممكن يحقق له مصلحة. وفي ابحاث السلوك التنظيمي النوع ده من السلوك بيدخل ضمن اساليب اسمها إدارة الانطباع، ومن صورها محاولة كسب قبول او استحسان الشخص الاخر. وده يفسر ليه الشخص الاكثر قربا من المدير مش بالضرورة يكون الشخص الاكثر كفاءة. لكن هنا برضو خد بالك، مش كل علاقة كويسة ما بين شخص ومديره تبقى تملق، ومش كل شخص بيعرف يعرض شغله كويس يبقى منافق. احنا بنتكلم عن نمط مش موقف واحد، والسبب ان كل ده بيبقى حساس اكتر مع المدير، لان العلاقة من البداية مش متساوية. وفي علم السلوك التنظيمي في مفهوم اسمه مسافة القوة. ببساطة المدير والموظف مش عندهم نفس الادوات، مديرك ممكن يوزع عليك الشغل ويقيم ادائك وينقل صورة عنك، وفي بعض الأماكن بيكون ليه تأثير مباشر على فرصك ومستقبلك جوه المؤسسة. وعلشان كده التعامل مع مدير صعب محتاج منك حاجة مختلفة عن التعامل مع زميل صعب. ما تخليش الانفعال هو اللي يختار معركتك، خلي كلامك مهني، والحاجات المهمة خليها مكتوبة. ارجع للواقع نفسها مش لشخصية المدير. مش انت دايما بتحاول تحملني الغلط، لكن الاتفاق كان يوم كذا كان كذا، وده اللي اتنفذ. لانك كل ما قللت مساحة الكلام اللي يحتمل اكتر من تفسير، قللت مساحة ان حد يغير القصة بعدين. وابني سمعتك المهنية من شغلك مش من علاقتك بشخص واحد. ولو حصل تجاوز حقيقي يستحق التصعيد، استخدم القنوات الرسمية ليك بالوقائع وبالأدلة، لانك مش محتاج تكسب معركة شخصية مع مديرك، انت محتاج تحمي حقك المهني من غير ما تحرق نفسك مهنيا.
لكن لازم اقولك على حاجة مش مريحة. كل اللي قلناه لحد دلوقتي مبني على انك بتتعامل مع شخص صعب، لكن ايه اللي يحصل لما المشكلة ما تكونش مع شخص؟ لما المشكلة تبقى في المكان نفسه. ولما اقول المكان هنا انا مش بتكلم عن مكاتب او مباني، انا بتكلم عن الناس اللي بتكون المكان والسلوك اللي تعودوا انه يمشي بينهم. لان في الاخر ثقافة اي مكان مش بس القيم اللي مكتوبة على الحيطة، ثقافته الحقيقية بتبان في ايه اللي بيتقبل وايه اللي بيترفض وايه اللي بيتكافئ. لما تلاقي ان اللي بيرمي غلطة على غيره بينجو، واللي يعرف يقول لكل شخص الكلام اللي بيحبه بيتقدم، والإدارة شايفة السلوك ده بيتكرر ومع ذلك مفيش حاجة بتتغير. فهنا احنا مش بنتكلم عن زميل خبيث وخلاص، احنا بنتكلم عن ثقافة بتتكون. وفي أبحاث السلوك التنظيمي في مفهوم قريب جدا من الفكرة دي واسمه المناخ الأخلاقي. ببساطة ايه اللي الناس جوه المكان فاهمين انه مقبول هنا، وازاي بيتعامل المكان مع القرارات والمواقف اللي فيها جانب أخلاقي. لأن الناس مش بتتعلم ثقافة المؤسسة من الكلام اللي بيتقاله بس، بتتعلمها كمان من اللي بتشوفه كل يوم. مين بيتحاسب ومين بيتساب، وايه السلوك اللي في النهاية صاحبه بيكسب. وعلشان كده لو السلوك السيء بيتكرر والناس اللي بتعمله بتكسب والمنظومة نفسها مش بتصححه، ما تفضلش تقنع نفسك ان كل مرة سوء تفاهم. ساعتها السؤال لازم يتغير. بدل ما تسأل طول الوقت ازاي اعرف اتعامل معاهم، ابدأ اسأل هل انا بتعلم اتعامل مع المكان ولا بتعلم اتعايش مع حاجة بتغيرني. وده مش معناه انك تقدم استقالتك بكرة الصبح. الحياة مش فيديو تحفيزي، في التزامات وفي ناس ببساطة ما تقدرش تمشي دلوقتي. لكن في فرق ضخم بين انا محتاج افضل هنا دلوقتي وبين انا محكوم عليا افضل هنا. لو مش قادر تتحرك دلوقتي جهز نفسك، طور مهارة، وسع علاقاتك المهنية، واعرف السوق محتاج ايه، وخلي دايما عندك اختيارات. لان وجود باب تقدر تخرج منه حتى لو ما استخدمتوش النهاردة بيغير الطريقة اللي بتقف بيها جوه المكان. واحيانا اذكى طريقة تكسب بيها لعبة ملوثة انك تبني لنفسك القدرة انك ما تضطرش تلعبها اصلا. بس هنا في حاجة نستحق ان احنا نقف عندها. احنا من اول الفيديو بنتكلم عن علم نفس وسلوك تنظيمي وسياسات داخل مؤسسات، وازاي تفهم الناس من غير ما تشك في كل الناس، وازاي تتعلم من اللي اذاك من غير ما تتحول لنسخة منه، وازاي تدافع عن حقك من غير ما يتحول دفاعك لانتقام. والمثير ان التوازن اللي طول الوقت ده انا بحاول اوصله الدين علمه لنا من البداية. ربنا سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. خد بالك، الحذر في حد ذاته مش عيب، ومش مطلوب منك تمشي في الدنيا مغمض عينيك ولا تكرر نفس الغلطة كل مرة وتقول أنا بحسن الظن. لكن في نفس الوقت ربنا سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. يعني خد حذرك لكن ما تعيش شاكك في كل الناس، وراقب اللي حصل لكن ما تكتبش نوايا الناس في دماغك. وده بالظبط الفرق اللي اتكلمنا عنه. الحذر بيتعامل مع الوقائع، اما سوء الظن فممكن يبني قصة كاملة على حاجة انت اصلا ما تعرفهاش. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. يعني ان حد خدعك مرة مش معناها انك انسان ساذج، لكن بعد ما الحقيقة ظهرت قدامك اتعلم. سامح لو عايز، لكن المسامحة مش معناها انك ترجع تدي نفس الثقة بنفس الدرجة، لانك ممكن ما تحملش كراهية للشخص وفي نفس الوقت تتعلم من اللي عمله معاك. وده مش تناقض، دي خبرة. لكن الاختبار الأصعب بيجي لما تكون انت الشخص اللي اتأذيت، لان ساعتها اسهل حاجة هتقولها هو عمل فيا كده وانا كمان هعمل فيه كده. وهنا ربنا سبحانه وتعالى يقول ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ودي من أقوى المعاني في الموضوع كله، لأن العدل سهل مع الشخص اللي بتحبه، لكن الاختبار الحقيقي للعدل مع الشخص
اللي انت اصلا متأذي منه. الدين ما قالكش سيب حقك، وما قالكش خليك ضعيف، وما قالكش ثق في كل الناس مهما عملوا فيك، لكن في نفس الوقت ما سمحلكش تستخدم اذى غيرك مبرر انك تظلمه. خد حقك واحمي نفسك وتعلم من اللي حصل، وما يضحكش عليك بنفس الطريقة كل مرة، لكن ما تخليش اللي اذاك هو اللي يحدد لك انت هتبقى مين. وهنا يمكن نفهم من البداية ان المعادلة ما كانتش طيب او قوي، نضيف او فاهم الناس، تسامح او تحمي نفسك. المعادلة كانت اذكى من كده، تبقى طيب لكن واعي، تحسن الظن لكن تاخد حذرك، تسامح لكن تتعلم، وتاخد حقك لكن ما تظلمش. وفي الاخر انا ما اقدرش اوعدك انك لو عملت كل حاجة صح محدش هيظلمك. ممكن تكون شاطر وحد اقل منك ياخد التقدير، وممكن تحافظ على حقك، لكن برضه ممكن تخسر موقف، لان الدنيا مش عادلة في كل لحظة. لكن في حاجة اخطر من ان حد يظلمك مرة، وهي انك تسمح له يغيرك كل يوم. ودي يمكن اخطر حاجة من انك تقعد فترة طويلة وسط النوع ده من الناس، ان الحاجات اللي كانت بتضايقك في الاول تبدأ تتعود عليها وبعدين تبدأ تعملها، بس غالبا انت مش هتسميها نفس الاسم. مش هتقول انا بقيت اكذب، هتقول انا بقيت اعرف اتعامل. ومش هتقول انا بقيت بقول لكل واحد الكلام اللي هو عايز يسمعه، هتقول دي سياسة. ومش هتقول انا بقيت بأذي غيري قبل ما يأذيني، لكن هتقول انا بحمي نفسي. وهنا الخسارة الحقيقية مش ان حد خد منك ترقية، ولا ان حد نسب لنفسه شغل انت عملته. الخسارة الحقيقية ان المكان ياخد منك حاجة في شخصيتك وانت مش واخد بالك. وعلشان كده خد حذرك وتعلم من اللي حصل لك، وخلي المهم مكتوب، وحط حدود، وواجه لما المواجهة تكون ضرورية. ولو اكتشفت ان المشكلة في الناس والثقافة اللي حواليك، ابني لنفسك القدرة انك تمشي، لكن ما تتعلمش الخبث علشان تعرف تواجه الخبيث، وما تتعلمش الكذب علشان تعرف تواجه الكذاب، وما تسمحش لأسوأ شخص قابلته في حياتك المهنية إن هو يبقى الشخص اللي بيعلمك إزاي تعيش. لأن في الآخر أنت مش هتعيش بس مع المكان اللي وصلت له، أنت هتعيش كمان مع الشخص اللي بقيته وأنت بتحاول توصل. وعلشان كده افتكر، الشطارة مش إنك تبقى أخبث واحد في المكان، الشطارة إنك تبقى أصعب واحد يتلعب بيه. خليك واعي، وخليك قوي، وخليك نضيف، بس مش ساذج. سلام عليكم.